وزي ما انت شايف يا قلب اخوك دي سيمات الكيب النهارده، وده السيم الاول معانا. وزي ما انت شايف كده لو اخترنا السيم التامن احنا بنختار من تحت. تمام. ادي كمان ده السيم اللون الازرق الجامد اللي انت شايفه قدامك ده. ومعانا كمان السيم رقم 7، لو رحنا كده نبص عليه برضو سيم رايق جدا، سيم ازرق سماوي ولكن داكن شوية، هيعجبك جدا جدا للناس اللي بتحب الحاجات الغامقة. وده معانا السيم السادس يا قلب اخوك، زي ما انت شايف كده برضو سيم ازرق ولكن فاتح شوية للناس اللي بتحب الحروف ظاهرة جدا وكلام من ده. ومعاك كمان لو شفت السيم الخامس معاك بالشكل الجامد ده، اللون البرتقاني في اللون الفضي للناس اللي بتحب الفواتح جدا. معاك كمان يا حبيبي السيم الرابع، هنبص عليه برضو بصة كده، سيم برضو جامد جدا للناس عاشقة اللايت، اللون اللايت عموما او اللون الابيض عموما. تمام. اللون الابيض في الفيروز دوت لونه جامد جدا. ولو رحت على السيم التالت، السيم العظمة ده واحسن حرفيا سيم في الكيب بالنسبة ليا. تمام. ونروح على السيم التاني برضو السيم رايق جدا، سيم اسود دارك رايق جدا. تمام. واخر سيم معانا نبص عليه برضو كده بالسيم اللون الجامد المركب ده، اللون الموف غامق او فاتح شوية مع اللون الازرق السماوي الغامق، هيعجبك جدا انت صح جدا. الصح والكلام صح الصح. السلام عليكم يا اخواتي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما، بالصحة والسعادة وفي احسن حال يا رب العالمين. طبعا فكرة فيديو النهاردة هو عن كيبورد ام اي فيرجن 1، الاصدار الاول من الكيبورد بتاعي انا واخويا محمد عزيز. تمام. صاحب اليت تيم. تمام. يعني الكيبورد ده ممكن نقول عليه انا واليت تيم. تمام. ده الاصدار الاول من الكيبورد عموما. الكيبورد بحجم 7 ميجا بايت فقط، هتلاقي التحميل تحت مباشر. بس اهم حاجة انك تتابع معايا الفيديو علشان تعرف الباسورد ايه. تمام. هتلاقيني كتبت لك الباسورد على الشاشة. تمام. فانت اهم حاجة انك تتابع الفيديو كويس جدا علشان تعرف الباسورد بتاع الكيبورد عموما. تمام. الكيب يا حبيب قلبي فيه سمات عظمه جدا، فانا مش هطول عليك في شرح النهارده علشان الفيديو ما يطولش. وكده كده ده كيب يعني مش قصه، هنشرحه كله وهنفهم الدنيا بتاعته ماشيه ازاي. تمام. الكيبورد معانا بيفتح بالواجهه دي يا شباب. تمام. الكيب زي ما انت شايف بالواجهه اللي قدامك دي. طبعا كلمه انيبل هنا اللي هو انت بتفعل الكيب من هنا، لو ضغطت على كلمه انيبل بتبدا انك تروح تفعل الكيبورد عادي جدا. ويعني تقريبا 90% من الناس بتعرف تفعل الكيب ازاي. تمام. تاني حاجة قدامك هنا هو سويتش، انك تختار الكيب بعد ما تفعله بتدوس على كلمة سويتش من هنا وبتختار الكيب عادي جدا. تمام. تالت حاجة يا حبيب قلب اخوك هو السمات. تمام. انك لو ضغطت هنا على السيمز هتلاقي التسع سمات، وهتلاقي هنا لينك قناتي بتاعة اليوتيوب. تمام. الموضوع سهل جدا، 9 سمات اجمد من بعض، وهنستعرض السمات كلها دلوقتي مع بعض علشان تبقى عارف الكيبورد بتاعك بيتكلم عن ايه. تمام. ومن هنا طبعا السيتنج زي ما انت شايف نفس الفكرة، ده السيتنج العادي جدا. كل حاجة بقى في السيتنج هتلاقيها من هنا، زي اقتراح الكلمات، الاصوات والاهتزاز، الايماءات. تمام. والتصميمات كلها انت ممكن برضو تختار سمات كيبورد تاني على الكيبورد ده، فاهمني. وعندك هنا برضو المظهر، وعندك هنا اللغات، وعندك هنا اعدادات اخرى. تمام. كل حاجة فيها شغالة مفيهاش اي مشاكل. وعندك هنا النسخ الاحتياطي ومعلومات الابليكيشن عموما. حلو الكلام، حلو الكلام. طيب احنا بقى عايزين نبص كده على الكيب بشكل عام. طيب السمات بتاعته الدنيا بتاعته ماشيه ازاي؟ تمام. طبعا هو احنا هناخدها من تحت لفوق، لان انت كده اول ما بتفعل الكيب بيبدا معاك بالسيم التاسع. تمام. فاحنا هنختار السيم التاسع ونروح دلوقتي مثلا على الحافظه علشان نشوف الكيب. نختار الكيب اهوت. تمام. كيب معاك يا قلب اخوك بالشكل ده. للناس اللي مش عارفه السيم ده عظمه عظمه بجد، مش هتلاقيه في كيبات كتير جدا. السيم ده بجد اقسم بالله من احسن السيمات اللي هتستخدمها. سيم خفيف جدا، بتكتب كل حاجه طلقه. تمام. فاهم الفكره؟ طلقه بجد، اللي هو كل حاجه جمدان. تمام. غير انك طبعا معاك اسطر ايموجي في كل حاجه. تمام. زي ما انت شايف كده سطر ايموجي ثابت في كل حاجه، شكل مختلف هيعجبك جدا جدا. معاك كمان زخرفة انجليش شكلها كويس جدا جدا للناس برضو اللي بتحب الزخرفة الانجليش عموما. هو كيب متكامل كل حاجة، فاهمني. فطبعا ده كده كان يعتبر اول سيم معانا. تمام. هنبص بقى على السيم التامن بالشكل ده، ونروح برضو
نبص على الملاحظات بتاعتنا. السيم لونه كحلي، السيم لونه هادي جدا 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 وهيعجبك جدا جدا جدا. تمام، وخفيف برضو خالص كده. طبعا عايز اعرفك كمان ان الكيب بيكتب بلغة الفرانكو. تمام، هو بيكون عربي قدامك بس انت اول ما بتكتب بيتحول قدامك فرانكو، فدي حاجة رايقة جدا عموما وهتعجبك جدا لو انت من محبين الكيبات اللي بالشكل ده. تمام. فطبعا كده احنا شفنا يعتبر السيم ده. كمان نبص على السيم السابع كده بالشكل ده. تمام، برضو سيم رايق جدا، برضو نفس الفكرة بس ده اغمق شوية واخد حواف كده، منظرها كويس وهتعجبك جدا وشكلها شيك جدا. تمام، عموما يعني للناس اللي بتحب الاشكال اللي زي كده. تمام، نبص على السيم السادس معانا. تمام، نفس الفكرة بس ده بشكل لامع شوية، هيعجبك جدا برضو، سيم رايق جدا. تمام، هو الكيب اغلبيته فعلا بالفعل سمات هادية جدا. تمام، ما عدا ممكن سيم او اتنين بس. تمام، بعد كده السيم دوت للناس محبين الالوان عموما، اللي بتحب الالوان الفاقعه زي الاصفر زي الازرق زي الاخضر، الحاجات اللي هي الوانها فاتحه جدا. تمام، ده لون فضي في لون برتقاني كده، برضو لون هيعجبكم جدا ولون هادي قوي قوي يعني. تمام، بعد كده نروح على السيم الرابع معانا. تمام، نفس الفكرة، ده السيم لايت، هو ده السيمين اللي انا قلت لكم عليهم، سيمين حرفيا لونهم فاتح جدا، هيعجبوكم جدا جدا للناس اللي بتحب الالوان الفاتحة. والله السيم رايق قوي يعني، مش اللي هو السيم اللي يخنق او يضايقك. تمام، نروح على السيم التالت. تمام، وبجد هو ده توب بتاع الحلقة النهاردة، اقسم بالله السيم ده بجد مش هتستخدم زيه ومش هتشوف، يعني مش هتشوف زيه حقيقي في كيبات. فاهم الفكرة؟ اقسم بالله سيم عالمي. تمام، طبعا الكيب اصلا بيحفل سرعة. تمام، زي ما انت شايف، فجامد كده وفي كمان الحاجات اللي انت وانت مثلا بتحفل، لو انت عايز تعمل منشن للروم او تعمل علامة هاشتاج وانت بتحفل، ورموز طبعا تستخدمها وحاجات زي كده، فاللي هو حقيقي الكيب بص يعني جاهز من مجاميعه، كيب حرفيا بيحفل سرعة لوحده. تمام، ونروح بقى على السيم التاني، سيم رايق برضو كده هيعجبك جدا. تمام، سيم اسود دارك خالص بقى للناس محبين الدارك جدا وكلام من ده، سيم خفيف جدا ورايق جدا وبصراحة جامد. تمام، وادي بقى ده اخر سيم معانا النهاردة، سيم مركب شكله محترم جدا وهيعجبك جدا برضو للناس محبين اللون الكحلي او الازرق السماوي الغامق، هيعجبك جدا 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 برضو. فالكيبورد زي ما انت شايف كده يعني بسيط جدا، فاهمني، وفكرته بسيطة جدا اذا كانت الواجهة او اذا كانت السيتنج. بس اهم حاجة زي ما انت شايف ان احنا كنا بنشتغل على موضوع ان احنا نظبط لك سمات محترمة وزخرفة انجليش كويسة وزخرفة عربي وحاجات زي كده، واسطر ايموجي يكون شكلها كويس. تمام، الناس بقى اللي هتتكلم على تفعيل الحافظة يا حبيب قلب اخوك، بص تفعيل الحافظة انت بتضغط على الحافظة من تحت كده شكل يعني ايه، فاهمني، بشكل يعني دوسة مطولة. تمام، بعد كده انت بتلاقي الزراير دي كلها بالشكل ده، انت بتلاقي الزراير اصلا كلها مقفولة كده، بتضغط على اول واحد وبعد كده بتضغط على اخر واحدة اللي هي الحفظ في الحافظة. تمام، وبعد كده لو كتبت اي حاجة مثلا هتاخدها نسخ بالشكل ده. تمام، لو دوست هنا هتلاقيها في الحافظة بتاعتك اتنسخت عادي جدا، والموضوع بقى سهل جدا زي ما انت شايف كده. تمام، وبكده قلب اخوك احنا يعتبر نكون وصلنا لنهاية الفيديو. تمام، لو عجبك الفيديو ما تنساش انك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، شير على قد ما تقدر قلب اخوك، عايزين نوصل 5000 مشترك قبل ما ندخل على رمضان. وكل سنة طبعا كلكم وانتم بخير، يا رب دايما نبقى مع بعضينا كده. اقدم لكم فيديو من السفاح، والسلام.